يا وجودي وجد طفل ذاق همه من سنينه، بنت همومه بوجهه ما يعرف كن همه. الليال مروعاته بالهموم وبالغبينه، كل ما هست عيون الصاح يمه وين يمه. راحوا أهل صوب مكة وانكفوا يم المدينة، من علاها كالطريق بهالمصيبة والمطمة. اعترض في دربهم موتر وحاصوا من يمينه، واصدموا كالسياج وحولوا من فوق قمة. واحترق موترهم اللي من يشوف شاب عينه، ما تبوه ماتت اخته مات اخوه ماتت امه. علموا جده وطاح العود يصفق في يدينه، من على خده دموعه غرقت جيبه وكمه. قالوا إنا نبغي نصلي عليهم في المدينة، يا عسى ربي يجود برحمته والخير تمه. الولد لا يدري وحنا ما حنا معلمينه، خوف من جرح يجي في قلبه ويزداد سمه. كيف ورع يفقد اخوانه ويفقد والدينه، كيف ينسى حضنه اللي من غثى الايام ضمه. الولد جالس ما يدري زاد شك عن يقينه، قاعد في بيت جده والعزاء في بيت عمه. راح يلعب من ورا الورعان جاور عن سنينه، علمه بالعلم الاقشر زاد هم فوق غمه. راح يركض والدموع محدره في وجنتينه، صاحبه على الصوت عمي جاه عمه ثم ضمه. قال عمي وين ابويا طالبك واخوي وينه، وينه امي وينه اختي طالبك قل لي بذمه. قال عمه يا ولد ماتوا بنبرة حزينة، الخبر في وسط صدر الصاعقة في راس قمة. الولد مصدوم ما يشعر ولا دموع عينه، ما تحمل وقفته ثم طاح جا عمه وخمه. راح للدكتور والدكتور قال الله يعينه، حالته قشرة وبانت عقب ما حللت دمه. الولد من صدمته للحين ما حرك يدينه، وانطرم ما عاد يقدر ينطق الكلمة بفمه. اتوجد من وجوده عقب ما عود رهينه، للزمان اللي يزمل المصايب ويحزمه. ما يشوف الا الهموم ولا يشوف الا الغبينه، من وجهه يوم المنية دام وقته ما يهمه. شرهتي للوقت بوجهين شاب ولا يمينه، ما يخص الا المصايب والبشاير ما تعمه. ما يخص الا المصايب والبشاير ما تعمه. ما يخص الا المصايب والبشاير ما تعمه.